السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنبدأ فيلمنا النهاردة مع مجموعة من الصيادين، والصيادين دول من نوع خاص متخصصين في اصطياد الساحرات. وللأسف واحد منهم بيتصاب بلعنة انه يعيش حياة أبدية، بس هيتصاب بيها ازاي؟ ده اللي هنشوفه في فيلمنا. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل اشتراك وتفعل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتنا أول بأول. وبيوصلوا بعدها للمكان اللي فيه أم الساحرات، واللي كانت سبب في نشر الطاعون الأسود في كل أنحاء البلاد. مش هينتهي المرض ده إلا لما يقضوا عليها، ده هيبقى من خلال إنهم يخلطوا النار والحديد ويغرزوه في قلبها. وأول لما بيدخلوا جوه الشجرة دي بيتفاجئوا بملكة الساحرات موجودة قدامهم، وبيبتدوا الخدم بتوع الساحرة اللي بيخدموها والملعونين طبعا إنهم يقتلوا في الصيادين. وكان من ضمن الصيادين دول بطل فيلمنا كولدر اللي بيحاول يساعد زمايله وبيقتل كل الخدامين بتوعها. وفي وسط كل ده كانت الساحرة بص عليه وحاولت ساعتها إنها تشتت تفكيره عن طريق بنته ومراته اللي ماتوا. وأول لما بيفوق وبيعرف إن ده مش حقيقي بتاخده وبتوقعه في حفرة عميقة جدا. وأول لما بيفوق بتحاول إنها تلعنه هو كمان، وبتخرج فروع من النار من الأرض بتحاول إنها تثبته فيها. بس بيبص جنبه بيلاقي الزيت اللي بيستخدموه في النار. بسرعة بياخد السيف بتاعه وبيولع فيه وبيتخلص من الجذوع دي، وكمان بيولع في المكان كله. وفجأة بتلاقي الساحرة نفسها محاطة في النار، وبيهجم عليها كولدر وبيضربها بالفاس ويثبتها في الشجرة. وبيطلع السيف بتاعه اللي ممزوج بالنار وبيغرزه بسرعة في جسمها. وبسرعة قبل ما تموت بتلقي عليه لعنة، وهي لعنة الخلود، وإنه يعيش إلى الأبد وما يموتش أبدا. وبيعدي بعدها آلاف السنين والأيام، وبيكون وقتها كولدر في رحلة طيران لمكان معين، وبتصادف هبوب عاصفة بشكل غريب جدا بتكون محاوطة الطيارة. بس ساعتها كولدر بيعرف بطريقته ان ده عن طريق السحر، وبيبتدي يستخدم بوصلة بسيطة بشكل معين عشان يعرف طريق الساحر. وبيتحرك في الطيارة لغاية لما يقدر يوصله، وبيقعد جنبه على طول ويطلب منه ان يشوف الحاجات اللي معاه. وبيطلع من شنطته لفة فيها مجموعة اشياء غريبة واللي كان بيدور عليها كولدر بقاله كتير. والحاجات دي عبارة عن احجار ممكن تتحكم في الطقس، ودي كان سبب العاصفة اللي حصلت في الطيارة. بسرعة بيبدأ كولدر انه يعالج التعويذ المرتبطة بالاحجار دي عشان يعالج الطقس، وفعلا بينجح انه يبطلها ويوقف عملها، وبيرجع الطقس تاني هادي كحالته الطبيعية. وبيقرر ساعتها انه ما يقتلش الساحرة دي ولا ياخدها لمجلس الساحرات، وده لان كولدر بس بيقبض على الساحرات اللي بيستخدموا السحر الاسود واللي بيقدمهم لمحاكمة مجلس السحرة. اما السحرة الباقيين فبيعيشوا عادي بين البشر، وبيكون ما بينهم معاهدة انهم ما يستخدموش سحرهم ضد البشر. وبتكون موجود جماعة اسمها جماعة الصليب والفأس، وبيكونوا هم المسؤولين عن تنظيم المعاهدة دي. وبيكون واحد منهم أحد أعضاء عيلة دولان اللي بيكون المساعد الشخصي لكولدر. وكان ساعتها كولدر مخبي كل الأدوات بتاعته في خزنة ما بتفتحش غير بالخاتم اللي في إيده. واللي بيجي لكولدر بعدها وبيعرض عليه إنه عايز يتقاعد، وبيديله بعدها كولدر قلم من نوع نادر كهدية ليه على خدمته طول ال50 سنة اللي قعد معاه. وبعدها بيبتدي دولان انه يجهز العضو اللي بعده عشان يخدم كولدر. وبعد لما بيديله شوية نصايح بيسيبه ويمشي. وبيكون ساعتها واحد من السحرة واقف قدام المبنى اللي فيه دولان وبيراقب المكان. وفي تاني يوم بيجي كولدر تليفون وبيبلغه ان سليل دولان مات. وبعدها بيولوا الشخص اللي بعده عشان يكون المساعد لكولدر، وبيوشموا علامة الفاس والصليب على ايده. وبعد لما بتنتهي المراسم بياخدوا كولدر عشان يروحوا للمكان اللي مات فيه دولان. واول لما بيوصلوا لبيته بيلاقوا كل حاجة طبيعية. وبعدها بيحاول كولدر كعادته يكشف عن وجود السحر بس ما بيلاقيش فيه حاجة. ولما بيقرر انه يمشي بيلاقي مجموعة من الدبان ميتة على الارض رغم ان الشبابيك كلها كانت مقفولة. وبسرعة بيخرج رمل غريب من جيبه وبيرش على المكان كله، فبتبدأ تظهر على الأرض نجمة بشكل غريب. وبيتغير ساعتها شكل المكان كله وبيتقلب رأسا على عقب، وبيتكسر كل الإزاز اللي موجود في الشقة. وكده يعرف كولدر إن اللي قتله واحد من السحرة، وده ما حصلش قبل كده في تاريخ الفأس والصليب. والساحر ده استخدم ساعتها السحر الأسود عشان يبان المكان بشكل طبيعي، وده بيبقى عن طريق النبات النادر ده. وبيلاقي ساعتها واحد من الكتب اللي كان بيقراها وعليها إشارات من الدم على بعض الكلمات المعينة. ولما بيبص على المكتب بيلاقي القلم اللي هو اداهوله مش موجود. وبعدها بينزلوا هما الاتنين على مطعم بيكون زحمة جدا بيبيع أنواع من المخبوزات. ولما بيجي ياكل منها بينصحوا كولدر إنه ما ياخدهاش لأنها كانت معمولة بأنواع من الديدان وبيستخدموا السحر عشان يخفوه. وبيوصل ساعتها كولدر للمطبخ وبيقابل شخص عشان يعرف مين اللي استخدم النبات والسحر الأسود ده. فبيقول له ساعتها انهم بيشتغلش في الاشياء اللي بتستخدم في السحر الاسود. بس بيرجع يقول له ان الشخص اللي جاله بتفوح منه ريحة السوم وهي الزرنيخ، وكمان ريحة التفاح المعفن. وعشان كده بيتأكد كولدر ان الشخص ده عايش في مكان دفن الموتى، وكمان بيكون جنبه شجرة بتطلع تفاح. ولما بيقرروا انه يمشوا بيطلب من المساعد بتاعه انه ياخد تاكسي وما يجيش معاه.
وبننتقل بعد كده للمكان اللي كان هيروح ليه كولدر واللي كان موجود فيه طفل، واللي بيلاحظ ان فيه مجموعة كتير من الحلويات مرمية على الارض. ولما بيمشي في الطريق اللي عاملاه الحلويات دي بيلاقي مكان جميل جدا وفي وسطه موجود شجرة حلويات، وابتدى الطفل بسذاجته ان يجمع كل الحلويات اللي بتقع من الشجرة دي، لغاية لما بيجي من وراه كولدر وبيفوقه، وبيطلع كل حاجة موجودة في المكان مش حقيقية، وكان موجود من مكان عالي الساحر اللي تسبب في موت دولان. وبيدخل كولدر للمكان ده وبيبتدي يدور على واحد من السحرة، بس بيتفاجئ بوجود طفلة في المكان. بيبتدي يهديها عشان ما تخافش منه، بس فجأة بتتحول الطفلة دي لواحد من السحرة وبيضرب كولدر بالسكينة في ايده. طبعا جرح كولدر بيلم بسرعة بسبب لعنته، وبعدها بيقدر انه يتغلب على الساحر ويثبته في الحيطة، وبيتأكد بعدها انه متورط في قتل دولان لما بيشوف الألم اللي كان مديهوله. وبياخده بعدها كولدر وبيوديه مجلس الساحرات عشان يقدمه للمحاكمة، وساعتها بيعترف بشكل تلقائي اللي هو قتل دولان. بس كولدر بيخش وبيطلب منهم يسألوه عن ان كان بيعمل مع حد ولا لأ، وده بسبب التعويذة اللي شافها لما بتغير شكل المكان لأنه ما شافهاش من 800 سنة. بس ما بتهتمش رئيسة المجلس بكلامه، وبتطلع السلسلة اللي موجودة في رقبتها وبتقربها من التمثال اللي موجود جنبها، فبتتحرك بسرعة وبتخش فيه. وبيبدأ التمثال هو كمان يتحرك مرة تانية عشان ياخد السكين للسجن تحت الأرض، وبيمسكه فعلا وبينزله من البوابة اللي هتخليه تحت الأرض. بس بيلاقي على كتفها نوع خاص من الدبان اللي خرج من الألم اللي كان معاه دولان، وبسرعة بيتحرك للتابوت اللي موجود فيه دولان، وبيقوم ببعض الطقوس المعينة وبيرسم على شمعة وبيقربها من بقه فبسرعة تولع، وبكده بيتأكد ان هو لسه عايش وانه مجرد متصاب بلعنة عن طريق الدبانة السحر الاسود. ولما بيدور في جسمه فعلا بيلاقي المكان اللي الدبانة موجودة فيه، وبيخرجها منه مرة تانية. وبيعملوا كده لأنهم كانوا عايزين يعرفوا منه بعض المعلومات واللي أكيد بلغها لهم عن طريق الدبانة دي، وهو طبعا مش هيفوق قبل ما يكسر اللعنة عن طريق قتل الساحر اللي سببها له. بيرجع مرة تانية يبص على الكتاب اللي كان موجود في مكان الجريمة، ولما بيجمع كل الكلمات اللي موجود عليها الدم بيلاقيها بتكون جملة معينة وهي تذكر موتك. وعشان كده بيتحرك كولدر لمكان موجود فيه مجموعة من السحرة. أول لما بتشوفه المسؤول عن المكان طبعا بتخاف لأنه كان بيقتل كل الساحرات، وبتصمم بعدها انها ما تسيبش المكان وتهرب وتواجهه. بس بيكون السبب الاساسي لزيارة كولدر انه محتاج جرعة ذاكرة، وطبعا صاحبة المكان كلوي بتطلب منه مبلغ عالي، فبيوافق كولدر بكل الاحوال على المبلغ ده في مقابل انها تديله جرعة عودة الذاكرة. فبتوافق بعد صعوبة، وبتبتدي بعدها انها تجهز له الجرعة، وبتنبهه بعدها انه لو اتصاب وهو في الذاكرة هيتصاب في الحقيقة. وبعدها فعلا كولدر بياخد الجرعة وبيرجع بالزمن فترة كبيرة عشان يعمل بكلمة دولان وهي تذكر موته، وفعلا بينتقل للشجرة اللي موت فيها الساحرة واللي كان هو موجود فيها، وبيبتدي يفتكر كل الاحداث اللي حصلت ساعتها. ولما بيدخل جوه المكان بيلاقي نفسه وهو موجود ميت ومحروق، والساحرة ميتة قدامه ومغروس فيها سيفه. وفجأة بيسمع صوت من وسط المكان ده كله بيفوقه، بيكون صوت كلوي. واول لما بيفوق بيلاقي حقنة موجودة في رقبته والساحر اللي قتل دولان موجود في المكان، بيكون ساعتها ربطه من ايده وما بيعرفش يتغلب عليه. وبعدها بيحاول كولدر انه يتخلص من السلسلة اللي مربوط فيها وبيكسر كل صوابع ايديه، وبينجح فعلا انه يخرج منها. وطبعا بترجع ايده مرة تانية لحالتها الطبيعية بسبب اللعنة بتاعته. وبعدها بيضرب الساحر اللي كان موجود معاه، بس للأسف بيرجع يلقي عليه تعويذة مرة تانية بتخليه يدخل جوه عقله ويسيطر عليه. وبيحاول بعدها انه يدمر المكان كله عشان ما ياخدش جرعة الذاكرة مرة تانية. بتحاول ساعتها كلوي انها تفوق كولدر وتنقذه من اللي هو فيه، وبتقرب ناحيته وبتشممه مادة معينة اللي بعدها بيفوق بسرعة وبيرجع للواقع مرة تانية. بس للأسف بيكون الوقت متأخر، وبتخرج فروع من نار من الأرض وبتاخد الساحر اللي كان موجود معاه، وبيقدر بعدها انه يهرب من المكان ومبياخدش منه غير قطعة من الأرض. وبترجع ساعتها كلوي للبيت بتاعها وبتسمع صوت غريب موجود في المكان. بيبدأ النور اللي موجود في بيتها يزيد بشكل غريب لغاية لما الإضاءة ما تستحملش وبتبتدي كلها انها تتكسر وتطفي فجأة. ولما بتقرر انها تسيب المكان بيخرج من الأرض فروع بشكل غريب بتشدها للمكان وبتنقلها لعالم غريب جدا. بس فجأة بيظهر صوت كلوي وبيطلب منها انها تمسك ايديه، وبيخرجها بسرعة من المكان اللي هي فيه. وفي تاني يوم بتصحى وبتلاقي نفسها في بيت كلوي، وكان موجود في بيته ساعتها جثة دولين اللي كان مهتم انه يحتفظ بيها عشان يفوقه مرة تانية لما يقضي على اللعنة. وبيقدروا يوصلوا هو والمساعد بتاعه لبيانات المباحث الفيدرالية الشخص المسؤول عن لعنة دونالد. ولما بتفوق كلوي بيطلب منها كولدر انها تجهز جرعة الذاكرة مرة تانية، فبتطلب منه بعض الزهور النادرة اللي مش موجودة غير عند صاحبته. وبعد كده بيروح للمساعد بتاعه وبيديله قطعة الأرض اللي لقاها مع الساحر، وبعدها بتاخد كولدر وبيروحوا للمكان اللي فيه صاحبته.
وبتبتدي تدور على كل الزهور اللي هي محتاجاها، بس للأسف بتكتشف إن الزهرة اللي محتاجاها عشان تحضر جرعة الذاكرة مش موجودة، وإن حد خدها من مكان. وفي نفس الوقت بياخد كولدر باله إن زميلتها موجودة في المكان بس ميتة، وبيتصل نفس الساحر بتليفون صاحبتها وبيهدده. وبتطلب بعدها كلوي من كولدر إنه ينتقم لموت صاحبتها، بس بتقوله إنها مش عارفة هتجيب له الزهرة منين تاني. بس كولدر ما بيكونش عنده غير مكان واحد يقدر يجيب منه الزهر. وبعدها بيوصل كولدر وكلوي للمكان ده، بتكون في استقباله صاحبة المكان ده والمسؤولة عن الزهرة اللي عايزها، وبتطلع من شطتها مادة غريبة وبتحطها على حجر الشيشة. بتبتدي تنفخ الدخان اللي طالع من بقها في وش كولدر، وبسرعة بيرجعوا يمسكوا كلوي لما تعرف السر ده، لأن كولدر ساعتها بالمادة دي بقى محاصر في أحلامه ومش هيفوق أبدا، وبيبتدي يفتكر كل الماضي بتاعه. بس في وسط الذكريات دي بتكون كلوي بتنادي عليه وموجودة في أحلامه، بتحاول بأي شكل إنها توقفه وتفوقه من اللي هو فيه. وفعلا بعد محاولات كتير بتنجح انها تفوقه من حلمه. اول لما بيفوق كولدر بيبدأ يضرب كل الحرس اللي موجود في المكان، وبيقرب من مديرة المكان وبياخد السلسلة اللي كانت موجودة في رقبتها، وبياخد منها الحجر اللي كانت مخبية في السلسلة اللي كان بيتحكم في شبابها، وبيهددها انه هيكسره. وساعتها بتقوله ان هي ما تعرفش اي حاجة، وهو ساعتها بس انه يجيب لها التراب ده. بيصدقها فعلا وبيسيب الحجر بتاعها، بس كلوي بتهجر عليها وبتاخد الحجر ده وبترميه في الارض وبتكسره برجليها. اول لما بتكسره بيتحول شكلها لواحدة عجوز عندها 500 سنة. وبعدها بيعرف كولدر ان كلوي متنقلة الاحلام، ودي موهبتها، وعرف لما هي حاولت تفوقه من الحلم بتاعه. وفي نفس الوقت بيوصل الساحر لماكس وبيحاول انه يقبض عليه عشان عن طريقه هيقدر يحضر ملكة السحرة مرة تانية. بعدها بيطلب كولدر من كلوي انها تساعده على استرجاع الذاكرة، ان في حاجة في ذاكرته هو مش قادر يفتكرها، وانه يفتكر الوقت اللي مات فيه. بس كلوي بترفض لانها بتكون خايفة لا يحصل اي مكروه ليه. بس كولدر بيرجع يطمنها وبيقول لها ان اكيد مش هيحصل لنا اي مكروه. وفعلا بتسمع كلامه وبتنقله للمكان اللي هو مات فيه. اول لما بيوصل للمكان بيلاقي اصحابه الصيادين اللي بيلاقوا ساعتها جسم كولدر موجود في المكان بس محروق بشكل كامل، انه قدر ساعتها انه يموت الساحرة. ولما بيطلع السيف بتاعه بينهار كل جسم الساحرة. ولما بيقربوا من كولدر بيتفاجئوا ان هو لسه حي، وفي وسط جسم الساحرة بيلاحظوا ان قلبها لسه حي. لما بيطلع سيفه وبيغرزه في قلبها بيبتدي كولدر انه يتألم ألم شديد. لما بيحاول انه يحطه في النار بيزيد صراخ كولدر، بس صاحبه بيطلع السيف من القلب وبيقرر انه ياخد قلبه ويحتفظ بيه. ودي بتكون مهمة جمعية الفأس والصليب انه يحتفظوا بالقلب، وعشان كده كان بيعذبوا دولان عشان يقول لهم على مكان القلب ويرجعوا الساحرة مرة تانية. وبسرعة بيرجع كولدر للمساعد بتاعه وبيبدأ يضربه لأنه خبى السر ده عليه. وفي نفس الوقت بيكون الساحر إليان بيجهز القلب وماكس عشان يحضر الساحرة مرة تانية. فعلا أول لما بيحط القلب في الأرض بتخرج عدد كبير من الفروع اللي بتمسك في ماكس، وبيوصل ساعتها كولدر للمكان اللي موجودين فيه. ولما بيكشف عن ماكس بيتفاجئ إن هو اتحول لملكة الساحرات، وبتكون ساعتها ملكة الساحرات جايباه عشان تسترد اللعنة اللي اديتها له قبل كده، وهي لعنة الخلود. وهتكون دي آخر خطوة إنها ترجع للحياة مرة تانية. بعدها بترجع تنشر الطاعون الأسود مرة تانية من الشجرة. لما بيرجع كولدر لدولان بتكون اللعنة اتفكت من عليه، وبيرجع يفوق مرة تانية لأنه قتل الساحر المسؤول عنها. وبيقول له ساعتها إن كل الساحرات اللي هو كولدر مسكهم اللي بيكونوا أخطر الساحرين على كوكب الأرض كان بيحجزهم في سجن معين وما بيموتهمش. وبعدها كلوي بيفتح الدولاب بتاعه اللي مخبي فيه كل المعدات بتاعته، وبيبتدي يجهز كل الأسلحة بتاعته عشان يواجه الساحرة. وبتطلب منه كلوي ساعتها إنه ياخدها معاه، بس كولدر كان خايف عليها، بس في الآخر بياخدها. وبيكون في استقباله المساعد بتاعه، وبياخدوا بعض وبيدخلوا المكان اللي مسجون فيه كل الساحرات اللي على وجه الأرض. بتكون الساحرة ساعتها وصلت للمكان قبلهم وبتدمر كل المكان. بيقدر ساعتها كولدر ان يعرف ان الملكة بتستخدم كل الساحرات عشان تطلق الطاعون مرة تانية عن طريق انشاد بعض التعويذات، وده بيبقى عن طريق ربط عقولهم كلهم كسلسلة واحدة، انها ما تقدرش تعمل كده لوحدها. وعشان كده بيحاول يخرج واحد من السحرة دول، واول لما بيخرجه بتتحرك السلسلة اللي كانت موجودة في رقبة رئيسة مجلس السحرة، وبترجع الحياة للكائن بتاعها مرة تانية. وبتكون فكرة كلوي انه يكسر حلقة واحدة من السلسلة اللي عاملاها الساحرة عن طريق قتل ذاكرة الساحر اللي طلعه، وهيستخدم كلوي انها تعمل الطريقة دي وتدخل للذاكرة بتاعته. بس بيتفاجئوا ساعتها ان الحارس رجع للحياة مرة تانية لانهم حرروا واحد من السجنة. وبيحاول ساعتها كلوي انه يوقفه ويدمره، وبينجح فعلا انه يدمره ويكسره كله. بس للاسف بتبدا اجزاء جسمه انها تتجمع مره تانية، بس كولدر بيقدر انه ينط عليه وبيكسر السلسله اللي كانت هي مصدر حياته. وبتنجح كلوي انها توصل للساحر ده في ذاكرته، وبيكون ساعتها بيقول بعض التعاويذ. لما بتقرب عشان تقتله بيمسكها من رقبتها وبيعورها من ايديها، وبالتالي بيعورها في الحقيقه. بس بعد محاولات كتير بتنجح كلوي انها تقتله في الذاكره بتاعته، وده بيكون سبب انه يكسر السلسله بتاعه الساحرة
وبتوقف فعلا التعويذة بتاعتها. وبيتفاجئ ساعتها كلوي ان الساحرة قدرت تنقله للمستقبل، وبتقوله ان الهلاك هيلحق البشرية، وبتحاول ساعتها انها تقضي عليه، ولانها خدت منه لعنة الخلود فدلوقتي تقدر تقتله بكل سهولة. وبينجح كولدر ان يوقعها على الارض، وبسرعة بيمسك سيفه وبيقتلها بيه، بس بتلجأ الساحرة لحيلة الاختفاء وبتحاول انها تهرب منه. وبيستخدم ساعتها كولدر مادة معاه، ولما بيولع فيها بتعمل ساحرة، وبيولع السيف بتاعه وبيبدأ انه يضربها. ولما بيقرب خلاص انه يقضي عليها بشكل نهائي بيمنعه من كده المساعد بتاعه، وبيكون ماسك ساعتها كلوي وبيهدده انه هيقتلها. وبيفاجئوا ساعتها ان ابوه وامه كانوا من الساحرات وكولدر هو اللي قتلهم. وبيضرب بعد كده الرصاص عليه من المسدس اللي معاه. وبعدها بتقرب الساحرة من كلوي وبتحاول تستخدمها انها تتنقل بالاحلام في عقول كل الساحرين وترجع سلسلة التعويذة بتاعتها وترجع الطاعون الاسود مرة تانية. وفعلا بتنجح فكرتها وبيطلع الطاعون الاسود عشان يغرق كل انحاء المدينة. وبعدها بتقرب من مساعد كولدر وبتقضي عليه لانه مجرد انسان. وساعتها كولدر بيكون لسه ما ماتش ويبتدي يفتكر مراته وبنته اللي بيشجعوه انه يقوم مرة تانية وينقذ العالم. وفعلا بيقوم وبيرمي بايده الاحجار المسؤولة عن تغيير الطقس ويودهم المية. وبتقوم عاصفة شديدة في المكان كله، وبيقوم كولدر وبيمسك السيف بتاعه وبيرميه ساعتها ناحية الساحرة. عن طريق البرق اللي موجود في المكان بيخترق جسمها وبيولع وبتسبب انفجار كبير بيتحرك كله ناحية كولدر. وبكده يبقى قضى من تحقيق الطاعون الاسود مرة تانية. وبعدها بتحاول كلوي انها تصحي كولدر مرة تانية، واول لما بيفوق بتختفي الخربشة اللي كانت موجودة في وشه، وده معناه ان اللعنة رجعت له مرة تانية وانه بقى عنده حياة ابدية. ولما بيتحرك ناحية الساحرة بيلاقي قلبها بينبض مرة تانية، فبيقرر المرة دي انه يقضي عليه. بس ساعتها بتمنعه كلوي انه يعمل كده وبتقوله ان العالم كله محتاجه وهي كمان محتاجاه، وانهم هما الاتنين هيقدروا يقفوا تجاه السحر الاسود. وفعلا بيقتنع كولدر بكلامها ويرجع لدولان مرة تانية. وبس كده يا سيدي، دمتم في رعاية الله. كل اللي وصل للآخر انتوا احلى واجدع ناس.